فإن الله عز وجل بعث الرسل صلوات الله وسلامه عليهم ليصلح معاش الناس ويصلح معادهم. فالرسل صلوات الله وسلامه عليهم جاءوا جميعا بما يقرب الناس إلى ربهم، بما يعرفهم به ويدلهم عليه، بما يحققون به سعادة الدنيا والحياة الطيبة فيها، وبما يدركون به الفوز يوم المعاد، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم.